الذي رواه بملح البحر بقسوة القصيدة أصنع مراكب أعالي البحر يحرقونها بعواد الثقل، عواد الثقل من غابة ليبيكا. أدخل عماد الشيب من الطريق المؤدي إلى الشرطة الأطلسية حيث كانت الخطوة الأولى على إقامة قبالة سيدنيكا. أشتري استنشاق غاب البحر فتزعجني رائحة الحلزون على موائدهم. قطع الحلقوم الأحمر والمكرون الأزرق وعصير العنب المكثف. أبي الكبير العالي طلق مع أخي الصغير تعرفونه، الكريم مجلسه، المرفوع ذكره هو من كتب بطاقة عرسهم ولمع على الجرائد أسماءهم. سقط له بالصدر فقط الأولياء منهم. على خطاه أمشي مرفوعة الرأس، أرفع يدي ها هنا عاليا وأقسم برب الكعبة أن ألوي نعلى من داس كرامتكم. أنتم أبناء عشيرتي، أرفع يدي ها هنا عاليا وأقسم إني أحب. قصيدة بتتوقعي لأمي ولكل صغير.